شايف هاي المخدة، أحيانا لما أبوي يكون برا بعض عليها عشان أبوي ما يسمع صياحي. متروكين بلا عناية، بلا طبابة، بلا علاج، بلا جرعات، بلا أي شيء على الإطلاق. وأهلهم عم يتعذبوا لأنه عم يشوفوا أولادهم عم يتعذبوا. مع الأسف يعني بتألم وأنا عم أقول هن عم يستنوا الموت، عم يستنوا الموت لأن ما في مكان يعالجهم. نحن يا ناس عندنا 3100 أو أكثر من 3100 مريض ومريض السرطان هون بالشمال السوري. يعني هو رقم حقيقة مرعب. عم يعانوا وعم يموتوا الموت البطيء. أنا وصيتي الأخيرة بس بدي أقول لكم إنه لا تقطعوا 5 مشان ما. إذا نحن بحاجة أي صوت، بحاجة أي فعل، أي شيء ربما يلفت الانتباه إلى معاناة أهلنا في الشمال السوري. نحن حاليا عم نطالب مطلب حق، مطلب إنساني. كل يوم عم نفقد طفل، كل يوم عم نفقد شاب، كل يوم عم نفقد مريض. ما ظل في عنا طاقة نتحمل الفقدان. أنقذوا مرضى السرطان.